أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا. ما شاء الله سبحان الله. إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه. ما شاء الله سبحان الله. ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. الله الله يا سلام، سلمنا يا رب. الله يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب. ما شاء الله سبحان الله. ما شاء الله. من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. الله الله. تكبير. الله أكبر تكبير. الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. الله يفتح عليك. يعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. ما شاء الله سبحان الله. وقليل من عبادي الشكور. الله يا سلام، وفقنا يا رب. فلما
شاء الله. سبحان الله الله. الله الله. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. ما شاء الله. جميل جميل. اللهم زيدك. ما شاء الله. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال الله. كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. الله الله. اذكر الله جل جلاله. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال الله الله يا جمال. ما شاء الله. كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل. الله الله الله. جميل. ما شاء الله. وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. الله. ما شاء الله. شكر الله سعيك. اللهم زيدك. الله الله. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وهل نجازي إلا الكفور. يا سلام. مسلم. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة الله. ما شاء الله. وقدرنا